ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا صلى الله عليه ولفظ المحتوي على المعنى الجسد إذا دعاه المسكين وأجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة صلى الله عليه بأخلاق الأئمة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية ومن نشر ذكر تأطرت الطرق والمنازل وبعد ذكر تطيبت المجالس والمحافل صلى الله عليه وسلم والمنفرد بقلب وخلق بأشرف خصوصية بالبرية محمود إلا هو متلقى عن زين الوجود الحبيب وشأنه وله الغلام في مجده ومكانه أوصاف عند قد تعالى مجدها أخذت على كتف السوى في عنانه صلى الله عليه وسلم القلم في تدوين ما قد العلوم وفاعل مولد النبي الكريم وحكاية ما الله فيها الوعد المبارك والتوحيد والتوحيد والخلق العظيم صلى الله عليه وسلم عند توكلا في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته ولذلك يصل الخصم كما يصل التقدير وعليه أفضل الصلاة وتسليم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك المبارك عليه وعلى علي. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما نتم الفكر من ذي العصاب ويعجب عمل بالعمل مقبولا وتوجه بالتوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليك نتوجه الأعمال فتعود غافرة ولا ثابت حتى فتغشاها بالسجودات والغامرة. نتوجه إليك بأشرف والسائل لديك سيد المرسلين عبدك متدعي أمانتك وحفيظ سرك وعامل رعية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المعبود لك والمحسس بشرف الأفخار في كل موطن في مواد القرب ومذهب خاتم عن ذلك في عبادك وساكت شدتك لأهل بلادك سيد الكونين وأشرف الثقلين الأب المعبود الخالص المعزوز من باب أجيال الحصائل. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأبي حضرك من عذابه. اللهم إنا نقدم إليك هذا النبي الكريم ونتوسل بجوده من مقامك العظيم أن تلاحظنا بحركتنا وسكنتنا بعنايتك وتفضلنا بجميع دورنا وتكلفنا بجميل رعايتك وعزيم بقايتك وأن تقبل من كل هذا الحبيب حياة عملنا وتقبل منا ما تحرمنا من نيتنا وأعمالنا وتجعلنا بحضرة هذا الحبيب من الحافظين وبطريق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المعدين ولأهلك من الحافظين. اللهم إنا نمنحك من رحمتك خاصة فلا تحرمنا وذنوبا جميلة بوسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك المستشفعين أن تغفر المذنب منا في الغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سعى والمعمل بما عمل وأن تجعلنا ممن فتر هذا الحبيب وواجر ووله وظهر وأما ببركته وسجدته ولدنا ووالدينا ولجدنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات
جميع الجهات وادم راية التوفيق جميع الأعصار منصورة ومن الإسلام الإيمان كلها محمورة معنى رسولة واكشف ومقلب المكروبين واقضي المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين وفي شر المعتدين والظالمين وسد الأكلاب والتي حكيم جميعنا